يقولون العزيز اشقد ما تكثر معزته بالقلوب فراقه يلجم، فراقه يلجم. العزيز العزيز قد ما تكبر معزته بالقلوب فراقه يلجم يلجم. اقول لك لك انت توصل مرحلة تحسها اقسى من الجمر، اقول لك لك انت توصل مرحلة تحسها اقسى من الجمر، اقسى من الجمر.